كما نعلم في المنظومة التعليمية أن هذا الحق كان دائما حق مكتسب إلى حدود سنة 2011. الآن وزارة التربية الوطنية تخرج أساتذة جدد ترتبهم مباشرة في السوق المعاشر دون قيد أو شرط، بينما يبقى فوجئ 2012 سواء المجازي أو الماستر تقسيم هذا الحق. نحن اليوم نناضل ونضحي من أجل رفع الظلم والحيف عن هذه الفوجين. من بعد سنة ونصف من النضال ومن بعد ما دخلنا في الإطار المفتوح يوم 19 نوفمبر لم نلقى أي رد أو أي تجاوب من الحكومة. نحن تعرضنا لمختلف أشكال التنكيل والقمع والعنف، تعرض للاعتقالات، هناك أكثر من 34 أستاذ وأستاذة متابعين في حالة سراح. اليوم نحن بماذا نطالب؟ لا نطالب فقط برفع الظلم والحيف عن هذين الفئتين. الحكومة عوض أن تفتح حوار جدي ومعقول يتم بموجب التسوية الفعلية لهذا الملف تفتح أبواب الزنازين وتعتقل الأساتذة والأستاذات وتعنف وتعتقل. نحن قطعنا على أنفسنا وعدا بأن لن نبرح شوارع الرباط، لن نترك الشارع، لن نحيد عن النضال إلى حين تحقيق مطالبنا كاملة. نحن مستمرون في النضال، مستمرون في التضحية إلى أن يتم رفع الظلم والحيف عن هذه الأفواج. عندكم أرانا تكون على الماستر وعلى دونك معزوم شكرا. شكرا. اليوم إن شاء الله نطلع